عليكم شباب. طبعا اليوم طريقة جديدة، اختراق الهوت ميل بدون ما يطلب رقم هاتف. اول مرة تروح على جوجل كروم، تفتح نافذة مخفية، تروح تكتب بيه هوت ميل، ترجع طبعا تاخذ هذا الرابط، تروح هم تفتح نافذة مخفية ثانية، راح يقول لك تم كشف حسابي، تطيه نسيت كلمة السر، ترجع هنا الهوت ميل، تسجيل الدخول، طبعا هنا تسجيل الاشتراك. طبعا انا محضر الايميل هذا، نبحث عنه. هذا الحساب، نرجع هنا نبحث على الايميل، مثل ما شفتوا متاح. هنا شخبط بكيفك، الاسم والعائلة، كلمة المرور، تعيد هنا كلمة المرور، تعرف هنا المملكة السعودية. طبعا المعلومات بكيفك انت تمليها باللي يعجبك. تعطيني شو حساب. طبعا طريقة كلش سهلة، ما يحتاج لها شي. هسه راح ينشأ حساب فيسبوك، تابعوا وياي. اهلا بك، تم انشاء الحساب. تعطي عرض على البث الوارد. هسه راح تفتح رمات الرسائل. ترجع هنا تعطي متابعة. أنا كملت البريد، أرسل الرمز، حدث الصفحة. طبعا مثل ما شفتوا اجت الرسالة، هاي الرسالة جتني. تعطي المتابعة، ترجع هنا تضغط على الرسالة. راح يطلع كلمة سر جديدة، تعيدها كلمة السر، تعطي متابعة. كونكت، تكمل، تعطينا استمر، حفظ المتصفح. نعم، كونكت. طبعا مثل ما شفتوا تم اختراق الحساب. هذا الحساب، شوفوا الحساب، هذا الحساب فرنسي. الروابط راح تلقونها أسفل الفيديو. طبعا الحساب 2009. هذا الشرح مقدم من أحمد الخزعلي قاهرهم.